اوكي، انا متفق معك في هذه الاولى. وعندي ندوز الى الثانيه. اوكي. تفضل. الثانيه سوره المائده. الآية 33 مكتوب فيها هون: إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم أو أو تقطع أرجلهم من خلاف أو ينفقون من الأرض ذلك لهم. أو ينفوا. هذه هي الآية اللي بنتكلم عليها أنا. طيب، وين هذه المشكلة؟ التأنية. هذه يعني كلمات مرعبة. أيوة مرعبة صحيح، لكن لمن؟ ما بعرف لمن، لكن لا، لكن الآية كلمة جاوبت لحظة. الآية جاوبت. هي ويسعون في بتقول الأرض فسادا، مرعبة للمفسدين، مرعبة للمفسدين ومطمئنة للمصلحين. يعني تقطع الأرجل أي واليد للمفسدين. أنت تعرف من هم المفسدون؟ هم اللي أنت تعرف هذه الآية في الفقه الإسلامي من هم المفسدون؟ هم اللي أنت تعرف هذه الآية في الفقه الإسلامي، في الفقه الجنايات في الإسلام تصنف تحت أي باب؟ تسمى، توضع تحت باب حد الحرابة. ما هو حد الحرابة؟ حد الحرابة هي قطع الطريق على الناس وسرقة أموالهم وقتلهم وخطفهم. ويصلبوا، يعني وهذه يموتوا مصلوبين. يعني أنت متعاطف مع شخص يخطف ويقتل؟ أنا لا، أسألك لكن سؤالا في بأمانة. السجن، السجن. السجن ماذا إيش عمل من حل السجن؟ في ناس دخلوا السجن وطلعوا قتالين قتلة، ما عملش أي شيء السجن، ما عملش أي حل السجن. السجن ليس حلا بالمناسبة، أقول لك السجن ليس حلا. أو أمريكا فيها سجن ولا ما فيهاش سجون؟ فيها سجن. كم عدد المجرمين في أمريكا والمافيات في أمريكا؟ كثيرين. عملت حل؟ ما عملتش حل. لكن لما ينزل عليهم هذا العقاب، صلب وتقطيع، حيخافوا. نعم، رادع هذا للمفسدين. يعني أنا أسألك، لو لا قدر الله، لو أن أباك وابنك تعرض للخطف وللسرقة وللقتل، هل ترى أن هذه العقوبة مستحقة لمن فعل ذلك بولدك؟ جاوب بأمانة، بأمانة. يعني إذا واحد تعدى على ابني، خطفه وسرق ماله وقتله، هل ترى أن هذه العقوبة يستحقها أم لا؟ صراحة نعم، إذا كان ابني. أيوة، إذا كان ابنك. وليش أبناء الناس؟ يعني أبناء التوتو مثلا؟ لا، يعني خلاص. راح يخطف لي ابني. وهو لذلك الشرع الشريف راعى هذه المسألة. لذلك أنا حتى مرة كنت أناقش شخص عن موضوع حد الرجم. المشكلة يا إخوة، هؤلاء يأتون بالحدود الشرعية. يقول لك الحدود قاسية جدا، قاسية الحدود. أيوة، أنا متفق معك أن الحدود قاسية، هي من اسمها حدود يعني رادعة للمجرمين والمفسدين. فالذي يكون رادعا للمجرمين والمفسدين لازم يكون قاسي. أما ندغدغهم يعني، اوكي، انا متفق معك بس في هذا. لحظة بس يا سفيان، ولا نكافئهم مثلا. هي مش مكافأة، الحدود ليست مكافأة. أيوة، في حد الرجم مثلا. أنا مرة واحد جاني قال لي الرجم قاسي جدا جدا. قلت له تعال، لو دخلت بيتك ورأيت امرأتك في فراش مع رجل، ماذا تفعل لامرأتك والرجل؟ قال لي والله أقطعهم إربا. قلت له إيش الفرق بين التقطيع والرجم؟ لما النار وصلت لك أنت تقطعهم، بس إذا النار ما وصلتش لك لا، قاسية عقوبة الرجم. ما هو الرجم من اللي يرجم؟ يعني الرجل اللي يصلي في قيام الليل الذي يرجم مثلا؟ ما هو الذي يرجم هو الزاني المحصن المتزوج، هو الذي يرجم. فالحدود يا سفيان هي رادع لكي يأمن المجتمع ويعم الأمن والأمان في المجتمع.